مبادرة حمدان بن محمد للإبداع الأدبي. ديوان ترانيم للشاعر سعد الخلاوي. مريت داله ولاني كنت متنبه، طبعي على نيتي مجبور لازمها، لقيتها للهيام اللي سطى سبه، لاحظتني الشهد واللولو مبسمها، اي والله انتي كبرتي ماني مشبه، افكاري اشتات صار كيف الملمها، امس اتشاقه علي وتقولي الدبه، واليوم تاب على قلبي امي سمها، مرت وطرف الشعر بالهون تلعبه، اهلا هلا يشقى نفسي وملهمها، دام الشفايا حمى من ايران مشتبه، تشبه احاسيسي اللي عايش اكتمها، وشلون مضحي عليل وشوفها طبه، لكن على الصد من هو كان علمها، واللي خذاها ولاه خاف بيربه، جاني بعد ما نقش اسمه بخاتمها، يقول بارك علي ودعوتي لبه، فيه ابتسامة غريبة عاجز افهمها، رديت له مبتسم وبنيتي سبه، يلا عسى الورد لدروبك يلازمها، خذ كل الامال خذ حبي وغربه، وارحل على ديرة الغايات واحكمها، وانا ابحيا غريب وموطني حبه، من فايب الشعر وهاتي وعالمها، ذكراي معها بيوم تقول يا الدبه، من قبل تعطى على قلبي ما يسمها.